اختاه، صباح الخير. صبحتي عيانه اليوم؟ لا لا لا، راني غلطان. انت عارف علاش صبحت عيانه اختاه؟ كي صبحتي راكي غايه؟ لا، صبحت حاليا. الحمد لله. اختاه صباح عيانه خاطر ماشي مورفه تبكر. لا والله لا، راني غايه. نيشان. لا لا. تبقى تبقى تاع 8، 8:30. خيرة جاي دخلة تحت في obligé. أوه. Le 10. 10 ان شاء الله. توفيق، وراك غادي؟ اه ماشي. ماشينا؟ وا. وين، Alger ولا Oran؟ وهران ولا Alger؟ ماشينا انا وربع. وهران، Oran، Alger. راه غادي Alger توفيق. Alger، راك غادي Alger. لا، ماشينا. راه غادي في الماشينه، ما راه غادي لا Alger لا Oran. المهم غادي في الماشينه وصحيح. شابه ماشينه، شفتها تاع كوبوي، تاع كوبوي. هادو les wagons هادو تاع كي غايه، هادو فيهم الرقده، رقده فيهم رقده شابه. هادو les wagons هادو ودي لهم يسموها تبن. ايه، ترقد تك تك تك، بعد دير حاجة اللي مليحة في الماشينه، ترقد كي المهد. بيك. اه، تمهد بيك تاع نيشان نيني حتى عين الدفله. هي مش شلف، يقلعوا الغاشي. شلف، تحياتنا ناس شلف والراي تلف zéro. وكيما البارح، شوف كيفاش رانا دايرين حنا تاني، خرجنا رانا مريحين هنا قالوا. toujours les conseils، نعطيكم les conseils، toujours قعدوا في les deux wagons توالا، لاخاطر زوج الوالا déjà تاع les Africains تاع باماكو. هذا القطار القادم من باماكو والذاهب الى مدينة وهران تاع les Africains، wagon الاول تاع les Africains والزوج تاع les Africains، وحنا les DZ عندنا le droit غير ال wagon الثالث وال wagon الرابع والخامس. alors نتوما قفوها في الرابع والخامس، وشوف راهم يتحلبوا غير بشوية كاع. la plupart des gens اللي راهم معايا انا مورانا راهم جايين في ال même بلاصة وين رانا حنايا والله. خاطرش اللي هي كنت تقدم ليها قدام هذوك les Africains، ça veut dire ما ينزلوش يروحوا حتى لوهران. على كل راهي جايين من تلمسان، كاين اللي ينزل في المدينة سيدي بلعباس تقعد تركب في بلاصتهم، sinon تروحوا واقفين اختها. خاطرش قلت لها نروحوا طاكسيات، هي قالت لي نروحوا par train خير. ها. شو كانوا يهضروا فينا توفيق؟ قول لها ما تهضرش في ماما، قول لها، قول لها attention. شو نمسح لك هادشي كاطو؟ ورانا دايرين معنا شوية تاع فاكهة، sac à dos غير تاع فاكهة هذا، ها راه داير فيه فاكهة والله العظيم. خاطرش ما كاينش في ال train، ما دايرينش. علاش ما دايرينش ماكله؟ دايرين قهوه، دايرين كاطو، ما دايرينش des sandwichs. دايرين des sandwichs تاع اشكيل تاع frites omelette بالبيض، ما دار داك الغليطي هذا اومليت بالبيض. ولا ال train اللي رحت فيه تاع كوبوي تاع 12:30، هذاك مرض، هذاك يحبس كاع في تقريبا، يحبس شحال من ولاية. هذاك عنده في غليزان في كيسمو يكبوا تما يدوروا يبيعوا sandwich frites omelette، frites omelette بالبيض. Toujours retard. شحال راه الساعة؟ راه 7:50. C'est prévu normalement 7 و 7:30، هما دايرين 37 زعما، tellement que هما يتمشوا بالوقت. قال لك الوقت كالسيف، ان لم تقطعه يقطعك. Donc قالعو ترجي بيب بيب، ماشينا جات عاودت تدينا. Bye bye بالعباس توفيق، لا bye bye بالعباس. Bye bye. بالعباس. نعم. شحال راه الساعة؟ 28. ها؟ قريب ساعة 28، غادي نكونو 9:05، 9:30، 9:30 نكونو في وهران. غادي نجيو نيشان قنبيضة. سيد الجلالي القديمة. سيدي الجلالي الجديدة. شنو طباب شوفي طباب طباب. هذه هي النغمة اللي تنعسك، صايب لينا نعسو تاع طيب طيب. غتزمر ماشينا توفيق وغتزمر. صحيح اختي bye bye رقدت. الله لا رقدت. خبطتها برقدة اختي. عشتها توفيق توفيق اختي رقدت. رقدتي اختي؟ على بالي بلي عجبك هاد النغمة تعجبك. رقدتي شو العينين مغمضين. الكو 10 غير 25 على نيشان. هيا تاع الجي دار ال retard اليوم. البارح 9:10 هيا تاع الجي 9:10 كنا هنا البارح. دار ال retard عرفها تاع الجي. Alger la blanche. Alger la blanche. قول لي ديزي تقول لهم Alger la blanche. Alger la blanche. Alger la blanche. سي قهوة. خاصك قهوة يبيعوا لداخل قهوة ثاني كامل. داري نروحو نخرجو نتقهووا ونديرو قهوة وكاع دروك مقاهي ما يكبو تاع العاصمة. ما قدناش الوقت باش نروحو نتقهووا ونعاودو نولو. كاين قهوة لداخل في ال train، كاين قهوة. جينا من هنا رانا داخلين خدينا درنا غير دورية خفيفة. دوك نمدو الاتيكيات ونروحو نركبو في تاع العاصمة. 10:25. صحيت هذه الثالثة لسه في روح. اي نخرج. صافي واحد 2 mois ولا تعشى كانوا غاشي. La différence بين la période تاع les vacances و غادي نركبو في ها اوه هادي هي première classe هنايا. المايك première classe هنا هي تحتها صحيح. Première classe تالية خير كل واحد و بلاصته. هنا deuxième classe c'est l'anarchie، تتجمع وين تبغي راك فاهم. Première classe خير، عندك وين تشارجي تليفونك، عندك بلاصة شوية واسعة، بلاصة واسعة وين تجمع نيشان بلاصتك نيشان. Par exemple كيما هنا ورانا CR7 هنايا. السلام عليكم. الله يحفظك. Première classe. روح منا. روح منا. هاي هنا première classe. ايوا عاود كل واحد بلاصته. خاطر كاين des places كيما هاك وكاين des places مطرحين. لا ميرسي خويا. صافي راكم bien installés. هنا كل واحد بلاصته première classe. كل واحد بلاصته. توفيق راك غادي وين؟ Alger؟ Alger la blanche؟ رقد بزاف. متى سلم عليك. منا نني غير نرقدو. هيا.